من بعد ما حصلنا على الخليط ديالنا كيف كتشوفوا بهذه الطريقه غادي ندوزو للطريقه ديال الاستعمال. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال اللي تقدروا تستعملوا به هذه الوصفه، هذه الوصفه هذه راه معلقه، هادشي راه فيه غير معلقه. كتاخذوا هذه المعلقه بحال هكا وتتاكلوها قبل ما تنعسوا. كتاكلوها وانتم في الفراش، كنأكد عليها وكنعاودها الله يعطيكم الستر. كتاكلوها ما كتشربوش عليها الماء بارد، وياكم كلوها تغطاو مزيان نعسوا الله يجيب الشفاء. عندك ضيق في التنفس، عندك مشكل ديال الكحبه الناشفه، عندك الكحبه انت كتكحب، اختي ولا خويا ولا وليداتكم صغار كيكحبوا ولكن عينيهم تيبغيو يخرجوا من بلاصتهم، اليوم جبت لكم الحل. واحد الوصفه اقسم لكم بالله العلي العظيم دقه بطله، وتقدروا تستعملوها من وليداتكم وهما عندهم 8 شهور، يعني ما تخافوا منها حتى شي حاجه، عن تجربه. وصفه قديمه من زمان، وصفه جبتها لكم من قاع الخابيه، وصفه ديال الجداوات زوينه، مكونات ساهلين جدا، غادي تحيد لكم ضيق التنفس، ما غاديش يبقى عندكم هذيك الكحبه. لان كنعرفوا بان حنا فصل ديال الشتاء والفصول متقلبه والاجواء متقلبه، شويه كيبدا بنادم كينقص الحوايج، شويه كيعاود يزيدهم، شويه كيبرد الحال، شويه كيسخن، وبالتالي نتوما كيضربكم البرد. وديك بغيتكم انت ولا انت يا اختي تبعوا لا فيديو من البدايه ديالو حتى النهايه ديالو، ما تفلتوا حتى شي مرحله حتى شي لقطه من الوصفه باش تعرفوا الوصفه كامله وتعرفوا المكونات. اجيو نشوفوا الوصفه والمكونات. بالنسبه للوصفه ديالنا اول مكون اللي هو الكمون البلدي، كنأكد عليها وتنعاودها. شوفوا البنات، كاين الكمون العادي وكاين الكمون البلدي. الكمون البلدي راه كتكون ريحته قاصحه بزاف، يعني كيكون كي تنقولوا الريحه ديالو مجهده بزاف بزاف، راه قوي وفعال في علاج الكحبه. اول مكون غادي نقاد معكم الوصفه باش نوريكم المكونات، وحنا كنقادوا الوصفه باش تخرج ليا ديك تنقادوا الوصفه. اول حاجه كنجيبوا واحد الطويصه ولا طبسيل ولا شي حاجه، المهم شي حاجه فاش نتوما تخلطوا هاد الوصفه. كنجيبوا يا البنات كناخذوا واحد الفرماجه، اي فرماجه عندكم، يعني ماشي ضروري واحد، المهم كناخذوا واحد الفريميجه وكنديروها في الطبسيل ديالنا، وكنزيدوا عليها معلقه ديال الكمون البلدي. كمون بلدي يكون مطحون منيل، عندكم ديروا ليا الكمون البلدي حبوب، لا الكمون البلدي يكون منيل، يكون تلوجون نقول لكم يكون حبوب، يكون مطحون غزال. واحد المعلقه ديال الكمون البلدي غادي نضيفوه على هذيك الفرماجه، غنمعسو كلشي مزيان حتى يتجانس لينا هذوك المكونات كيف كتشوفوا. بسم الله كنمعسوها مزيان. عرفتي المشكل ديال ضيق التنفس اولا السعال او المشكل ديال الكحبه راه كيخرج بزاف ديال الامراض، ما كنوليوش غير في هذاك المرض وانما كيركب لينا بزاف ديال الامراض، وراه ما عندوش، راه تعياو ما تشريو في الادويه، ما كاينش محسن من الادويه طبيعيه، الادويه بالاعشاب صحيه بزاف. هاد الوصفه هذه فعاله اقسم لكم بالله العلي العظيم. البنات راه انا كنقولها وتنعاود عليها، وانا مسؤوله على هاد الكلام اللي كنقول. اي وحده راه دقه بطله هذه راه غادي تشوفوا النتيجه من النهار الاول اللي غديروها. شتي ديروها النهار الاول والغد ليه كتبوا لي في التعاليق اشنو كاين والتقليد عليكم. الا ما عطاتكمش النتيجه حيدوا لي زابوني. شتي المتابعه اللي دايرين ليا، الا ما عطاتكمش هاد الوصفه هذه ما عطاتكمش النتيجه حيدوا متابعه، انا مسؤوله على هاد الكلام اللي كنقول. شفتوا هي كتمعس مزيان. وما تنساونيش الله يعطيكم الستر، ما تنساونيش من ديروا لي لايك لا فيديو، واكثر بغيت نشوف اكثر ديال لايكات بزاف في الفيديو. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم وجيرانكم، اي وحده عرفتوها عندها شي وليد ولا شي بنيه مريضه عندها الكحبه حاده، بلا ما تشري لها الدواء، بلاش حاولوا ما امكن الله يعطيكم الستر تفاداو دوك الادويه، سيرتو كيكونوا الوليدات باقيين صغيورين وكتبقاو تعطيوهم في الدويان وتعطيوهم في الانتيبيوتيك. هذه راه انتيبيوتيك فعال طبيعي من خلاصه الطبيعه وما غاديش يضروا.
بالعكس دقه بطله غادي يعالجوا، وغادي ترجعوا تجيو تشكروني تقولوا لي الله يرحم لكم بها الوالدين. وصفه فعاله غزاله كزرب باني عندنا في الدار، ولكن ما كنعرفوش ليه الفائده ديالو. المهم احنا كنمعسوها مزيان. دابا غادي نزيدو واحد المعلقه صغيره كرينينه ديال زيت العود، زيت البلديه اولا ما يسمى بزيت الزيتون. ندير معلقه، انا راه كنستعمل داكشي عادي، راه ما كندير لا زواق لا والو، ما كنحتاج نجيب شي كاس ولا انا عفويه في الوصفات ديالي، والناس اللي كيعرفوني راه كنتعامل كيف الوصفات كيف الواقع. دابا غادي نخلطوا كلشي على حده بحال هكا. وصفه ساهله، حيدوا غير العكس ديال المعكازات. انا كنعرفكم معكازات، ولكن المكونات موجودين في جميع البيوت العربيه، ويعني ماشي غير ضروري البيوت المغربيه وانما البيوت العربيه. غير حيدوا عليكم العكس وصاوبوها وردوا عليا الخبر في الكومونتير. بغيتكم دابا تقدوها وتردوا عليا الخبر، وكنتحداكم، انا كندير معكم تحدي، اي واحد جرب الوصفه وما نجحتش معاه حيد ليا المتابعه، لانني كنحط لكم وصفات ومتاكده منهم مليون في المية لانهم كيكونوا من تجربتي الخاصه، عاد كنبارطاجيو معكم. لا سواء وصفات الشعر ولا وصفات الوجه ولا اي وصفات، فانا كنبحث في الاعشاب، خبيره اعشاب، مع العلم ان القناه ديالي مختلطه، ما كتضمنش فقط المرأة، وإنما فيها فلوغات، فيها تحديات إن شاء الله، وفيها إن شاء الله غادي تشوفوا مسابقات عاد وصفات التجميل ديالي، لأن هذا هو المهم. من بعد ما حصلنا على الخليط ديالنا كيف كتشوفوا بهذه الطريقه، غادي ندوزو للطريقه ديال الاستعمال. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال اللي تقدروا تستعملوا به هذه الوصفه، هذه الوصفه هذه راه معلقه، هادشي راه فيه غير معلقه. كتاخذوا هذه المعلقه بحال هكا وتتاكلوها قبل ما تنعسوا، كتاكلوها وانتم في الفراش، كنأكد عليها وكنعاودها الله يعطيكم الستر. كتاكلوها ما كتشربوش عليها الماء بارد، وياكم كلوها تغطاو مزيان نعسوا، الله يجيب الشفاء. الغد ليه غادي تحسي بالحلق ديالك، غادي تحسي بالصدر ديالك، سبحان الله بداتي ما بقاتش فيه ديك التحشيشه ولا ما ديك، المهم ديك الثقوليه اللي تتكون في الصدر ما كتبقاش، سبحان الله. ديك الكحبه ما كتبقاش. غادي ترحميني، غادي تشكريني بزاف، ومتاكده وكنقولها وكنعاودها مليون في المية ان هذه وصفه ناجحه مليون في المية بشهاده الجميع وعن تجربتي الخاصه، وعطيتها للناس وجربوها ورحموا عليا الوالدين، وما يقولوا لي اجي بعدا علاش هاد الوصفه ما حطيتهاش في لاشين ديالك. قلت لهم لا راه غنحطها، وما يقولوا لي لا بالعكس فعاله وكتعطي النتيجه، علاش ما حطيتهاش. مع العلم ان كاع وصفاتي اللي كنجرب معكم كتكون من استعمالاتي الخاصه، وكتكون عن تجربه، وحتى كنديرهم كنجربهم وكينجحوا معايا، عاد كنبارطاجيهم معكم باش تعم الفائده على الجميع. عاد تشوفوا الوجه راه طالعه ما دايره والو. دابا راه كنصور 2 الليل كيف العاده، ديما فيديوهاتي كنصورهم في منتصف الليل. وجهي راه قلت غادي نطلع على الله ما فيا ما كاين الليل هذا صراحه. لا اصلا انا من النوع اللي ما كنديرش مكياج، يعني حتى ديك ليكرون اللي بغيت ندير وانا نقول انا اصلا غنعس خليه نغسل وجهي ونبان لخوتي وخواتاتي على طبيعتي. اصلا هما ولفوني لانكم بصفتكم عائلتي الثانيه، فالحمد لله انا كنطلع عادي بلا زواق بلا حتى شي حاجه، كنطلع وانا طبيعيه بحال اللي جالسه مع خوتي وخواتاتي، الله يستر العيب. المهم جبت نعسم مع خوتي الوصفه، اقسم لكم بالله لا غزاله. نوزل دابا شي واحد في الدار شو مشتي سريت لعبك، شي واحد في الدار دابا عندك مريض فيه الكحبه ينوض قص يلاه دابا ينوض قديها ليه والغد ليه سمعي شنو غادي يقول لك. والله العظيم حتى غادي يشكرك بزاف، باك ولا خوك ولا امك ولا بنيه صغيره ولا وليد صغير كيعاني من مشكل ديال الكحه، الكحه ناشفه والكحه الحاده، ديريها ليه السعال ورد عليا الخبر. وصلنا النهايه ديال الفيديو، صراحه الله ما سخيتش بكم، راه بغيت نحطو وتمشي ليه وانا باقي بناكلو. صراحه ما سخيتش بكم، ما سخيتش بالجماعه ديالكم. واش نتيا بنتي على منيتي؟ ما سخيتش بكم، ما سخيتش بالجماعه ديالكم. شكرا لكم على التعليقات الزوينين ديالكم، بالتفاعل ديالكم،
وبتشجيعات ديالكم باش انا كنزيد نعطي وكنزيدوا تدعموني اكثر واكثر. كنقول لكم خليكم زوينين حيت نتوما زوينين وفعلا تستحقوا تكونوا زوينين. ما تمشي ليها، وفعلا تستحقوا تكونوا زوينين. راكم ما تنسونيش وما تنسونيش، الله يعطيكم الستر. ما تنسونيش من الناس اللي عاد كينضافوا القناه ديالي، ما ينسونيش من اللايك وبارطاج والضغط على جرس الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي عند نزولي حتى شي حاجه ما تفلت عليكم. الناس اللي باقي ما دزوش عندي الانستغرام، دوزوا عندي الانستغرام سميتو بيلا فلوريس. بالنسبه للتيك توك ديالي سميتو دادو بيلا تو، مرحبا بكم و6000 مرحبا. وبالنسبه للصفحه ديالي على الفيسبوك سميتها دادو بيلا شانيل، مرحبا بكم و6000 مرحبا. نتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، وراكم عزاز وراكم غاليين، والله العظيم اذا كلمه شكر قليله في حقكم بزاف. نتمنى الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وبالشفاء. الله يشافيكم يا ربي، والله يبعد عليكم كل حاجه خايبه، والله يبعد عليكم كل ضرر. ان شاء الله تكونوا في صحه جيده وفي اتم الصحه والعافيه يا رب. دمتم في رعايه الله، الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي، خليت لكم رحمه الله.